هاي ايسل، ازيك؟ الحمد لله. معاكي ويسبر بوك، هنعرف حاجات عنك وهنلعب، وكمان هسألك شوية حاجات كده في المعلومات العامة. جاهزة؟ ان شاء الله. يلا اصحابي، أول كده قولي حاجات عنك. بسم الله الرحمن الرحيم. مش عارفه ليه مش ضامنه، بس اوكي. حاجات عنك مبدئيا كده، اما بنقول ايسل رمزي قبليها بيكون الفنانه الصاعده. السؤال هنا لما تصعدي فعلا تحبي تمثلي قدام مين اول بطوله؟ كريم عبد العزيز. انا بحبه قوي. ليه؟ مش عارف، هو بجد يعني لو هنتكلم بقى تمثيليا ما شاء الله طبعا يعني ما فيش كلام، بلس بحسه كده جنتل كده، بحبه جدا بصراحه. ايه من افلامه اللي قبل كده كان نفسك تشاركيه فيها لو اتعاد تاني؟ لو اتعاد تاني ممكن بحب فيلم في محطه مصر. في الفيل الازرق، في لا الفيل الازرق انا بخاف منه الباشا بصراحة. في الباشا تلميذ. يا لهوي، لا ده احلى فيلم، انا بحب الباشا، ده اللي كان نفسي ممكن ابقى يعني جزء منه. قابلتي كريم طيب؟ لا خالص؟ لا. طب وجهي له رسالة بقى. بحبك جدا. بجد. دايما تقولي ما باخدش ورش تمثيل، امال جايبه الشطاره دي منين؟ ها؟ هو انا مش باخد ورش، يعني عارف هو برضو بيبقى فيه عامل اللي هو الموهبه، مع الوقت بقى طبعا بتتطور وكده، ويعني لسه كنت استاذه اسعاد يونس كانت بتقول لي تip كده ان انا يعني المفروض اخد ورش في حاجات متنوعه لانها هتفيدني، بدل ما مثلا استنى ان يجي لي دور ابقى محتاجه فيه ورشه او كده، ابقى انا اوريدي جاهزه لما يجي الدور ابقى مش محتاجه اخد له ورشه. بس انت بجد من غير اي ورش بتمثلي بالابداع ده حقيقي. شكرا. لا والله ده حقيقي، يعني انت طبيعيه جدا وبنصدقك. الحمد لله، دي حاجه حلوه صح؟ حاجه حلوه جدا. الحمد لله. اوكي، ملامحك هاديه ووشك طبيعي قوي، علاقتك ايه بالميك اب؟ وهل ممكن في يوم نلاقيكي نافخه شفايفك مثلا؟ بالمره قولي لنا روتين شعرك. ميك اب انا علاقتي بيه مش الطف حاجه، يعني اللي هو اللي انا حاطاه ده اللي انا بعمله على طول. الميك اب الكتير بحس ان انا وشي مقفول وشكلي مش انا، وببقى بني ادمه تانية، فبحس ان انا عارف تحس انت وشك عليه طبقه حاجه ما بيتنفس، ما فيش هواء بيعدي، فما بقدرش صراحه. الميك اب كتير ده ببقى انا عايزه اعمل كده يعني. الاحساس ده عايزه الخبطه كله. طب لو دور جالك مثلا لازم تحطي ميك اب كتير تعملي ما هو حصلت يعني ضرب نار، كانوا بيكبروني في السن مثلا، فكنت حاطه كانوا بيحطوا لي فول ميك اب، فانا بيبقى مضايقني، يعني بيبقى وشي ما بيتنفس. بس طبعا اول ما بروح بقى عارف اللي هو ايه، بخش انا مش بقى لسه احط ميك اب، انا بخش على الميه على طول، ميه وصابون على طول على طول، مش ببقى قادره. فاهم الموضوع بقى نفخه شفايفي؟ لا لا لا. انت مش محتاجه بس قال بعد. ما هي دي فكره، يعني انا اصلا ساعات لما في الوان معينه في الروجات لما بحطها بلاقي بقي كاني عامله فيلر، وكذا حد على السوشيال ميديا لاقيهم بيقول لي انت حقنه فيلر، انت ازاي صغيره وعامله فيلر، انت ازاي؟ يا جماعه والله انا بقي كده، انا بقول لكم اهو انا بقي كده اوكي من وانا صغيره، او ممكن اثبت لكم. روتين شعري ده سؤال بناتي على فكره، حد قال لي لازم تساله لها. طب شكرا. والله انا مبسوطه ان هم شايفين شعري حلو الحمد لله. هو طبعا شعري يعني بيتبهدل جامد قوي قوي، عشان لما بنبقى مثلا بنصور او كده بنبقى بنعمله كتير كل شويه، بعمل كل شويه عارف حمامات زيوت بقى، زيت حشيش ماشي، نخاع نديها. ايه نخاع؟ لا ما وصلتش للمرحله دي، لا بجد؟ لا، ما دي وصفه مجربه جدا، المواسير بتاعت الكوارع. ما انا عارفه انا ما بحبهاش، فمش هحطها على شعري. لا بحط برضو جوجوبا، ساعات بقى بميكس اي زيوت ممكن تتحط على الشعر، ساعات بعمل ميكس وادفيه في الميكرويف مثلا شويه كده واعمل ماسك لشعري، وطبعا حمام كريم بقى كده وكده. بتعمليه كل قد ايه؟ المفروض كل اسبوع، المفروض، بس بقى مش بيبقى كل اسبوع، يعني ممكن كل 3 أسابيع مره لما بفتكر بقى، عشان المشكله ان البريشر كمان مع الدراسه، يعني شغل ودراسه سوا، فما بيبقاش عندي رفاهيه الوقت ان انا كل شويه اقعد اعمل حمام زيت، او ان انا اخد بالي قوي من شعري وكده. ده الروتين نعتمده. اعتمدوه بجد بقى، لا يعني اعملوه صح، يعني كل اسبوع اعملوا كده، شعركم هيفرق وهيطول وهيتقل. هيحصل فيه حاجات حلوه. انت مجربه وواثقه؟ واثقه. عرفتيها من نفسك الوصفات دي؟ ماما. بس انا بقيت بفتكس بقى موضوع الميكسات ده، بميكس اي حاجه بجد ممكن تتحط كده. ده مش ماما بقى، يعني ماما بتقول الحاجات اللي هي المظبوطه، انا بعك. فانت عند العطار على طول بتجيبي الحاجات دي كلها؟ عارف اللي هو هي ماما بتجيب الحاجات وانا باخدها اميكس. هقول لك والله مره عملت ايه، بس كانت حلوه والله، فرقت قوي، مع ان انا كنت بهري بس هي فرقت. يعني بص، حطيت جوجوبا وحطيت زيت زيتون وحطيت، مع اني ما بحبش احطه على شعري بس حطيته. وحطيت روزماري، مش زيت روزماري، حطيت روزماري. الورق نفسه؟ النبات نفسه؟ النبات نفسه. طب ما تنقعش في ميه مش حاجه؟ ما هقول لك بقى طب كل ده في يعني في التحضيرات لسه. يعني كل ده حطيتهم على بعض، وحطيت معاهم زيت حشيش، وحطيت معاهم كان في زيت كمان يا ربي، زيت اسمه ايه اللي هو ريحته عامله خردل. تمام. ورحت واخداهم كده كلهم حطيتهم في الماء، وحطيت سمسم بحاله ولا زيت سمسم؟ لا استنى، مش سمسم، حبه البركه. حبه البركه مش زيت الحبه نفسها. طب هي هتطلع ايه؟ ما هو بص بقى، انا حطيتهم كلهم مثلا في طبق واحد، ورحت بقى مدخلهم الميكرويف سخنوا، فانا قلت بقى لما هم هيسخنوا فهينزل الزيوت اللي جوه الحاجات دي.
ده افتكاسه، ما اعرفش ده بجد ولا لا، بس هو كان حلو. هو كان رخم في الغسيل بقى لان يعني لزق اكيد. لا هو المشكله في الروزماري وفي حبه البركه، يعني صغيرين وحاجات. اوكي، فهي جوه حطهم بحالهم، سوري. اه طبعا فدي كانت حد فلاكي بعد كده. بقيت عماله كل شويه اعمل كده، فاهم اللي هو اطلع حاجه. بس في الاخر بيجيب نتيجه. بس لا ده والله كان جايب نتيجه حلوه قوي، انا افتكرته دلوقتي، كان المفروض اعمل كده، لازم اعملها تاني والله. سؤال محيرنا، مثلتي بدري طبيعي تدخلي معهد تمثيل بس اخترتي فنون تطبيقيه، يا ترى ليه؟ اوكي اوكي هقول انا بحب المجال بتاع فنون تطبيقيه ده برضو، لان انا دخلت ديجيتال ادفرتايزنج اللي هو الاعلان الرقمي. انا قلت ان احنا معهد سينما، انا كده في الفيلد، فبتعلم بالوقت، يعني بشوف ناس بتعلم منهم، بتعامل مع ممثلين كتير، كل حد ليه طريقه في حاجه، في كل حد هاخد منه تip غير التاني. بلس برضو ان انا عايزه يبقى ليا كارير تاني بره التمثيل، لان طبعا يعني الدنيا مش مضمونه 100%، يعني عادي ممكن اشتغل سيزون ده، السيزون اللي جاي ما اشتغلش خالص. انت ممكن تشتغلي حاجه غير انك تكوني ممثله اصلا. ما هو ده انا عايزه فريلانس بقى باراليل، ما تبقاش حاجه واخده وقتي كله عن التمثيل بس، فيبقى عندي 2 اوبشن، ان انا اشتغل مثلا فريلانس مثلا، ولو عندي شغل مثلا في التمثيل او كده ده مش هيعطلني في حاجه. اوكي، بس دي ممثله ومشهوره، تشتغلي شغله تانية، حد يشوف كل ممثله انت بتشتغلي ما اعرفش ايه، بزنس. اوكي، حلو قوي، عاجبني الطموح. يعني انت عشان يبقى عندك 2 كارير. عشان يعني زي ما قلت لك احنا الدنيا مش دايما ببقى شغاله، يعني عادي انا ممكن مثلا السنه دي اشتغل كويس جدا، اشتغل في كذا حاجه، ممكن السنه اللي بعدها ما الاقيش بقى حاجه. مش عايزه ابقى اللي هو اضطر ان انا اعمل حاجه انا مش عايزاها علشان فلوس، فاهم؟ انا عايزه اللي هو ابقى بعمل حاجه انا مقتنعه بيها، انا عاجبني الدور، مش بعمل عشان انا محتاجه بس ان انا اشتغل عشان فلوس. اما نشوف بقى، اما الشهره هتكتر والفلوس تكتر في التمثيل، هتعملي كده ولا لا؟ هنشوف. بما انك البكريه وعندك اخين ولاد، عامله عليهم ماما بقى، وقولي لي بيعلقوا على ادوارك كممثله. انت عارفه يعني البكريه الاول الكبيره صح؟ صح، برافو. لا انا عندي احمد اصغر مني ب5 سنين، وعز اصغر مني ب13 سنه، سوري 14 سنه الا 4 شهور. اوكي، ده بيبي ده دلوقتي. 14 سنه الا 4 شهور حرفيا. ده انا كنت مامته قوي وهو صغير، وستيل يعني لغايه دلوقتي، بس هو بيدعمني جامد قوي. احمد بيبقى بيقعد يتفرج على الحاجات اللي بعملها برضو، وكل شويه ممكن يقول لي ايه انت هنا مش عارفه إيه، كان ممكن شكلك يبقى احلى كده، او بيركز في شكلي اكتر. تمام، بس الاثنين بصراحه بيدعموني قوي في موضوع التمثيل، بيقعدوا يتفرجوا على حاجتي ويقعدوا يعرفوا اللي هو ايه ده، بص ايس العيد كده، بيبقوا مبسوطين. تحبي تردي على الكومنتات لو حد كاتب حاجه بايخه بتشتمي ولا ما بترديش ولا بلوك؟ برد على الكومنتس الحلوه، والكومنتات الوحشه مش برد عليها، تمام، ومش بمسحها ومش بعمل بلوك، بتسيبيها كده؟ بسيبها يعني. بس لو حاجه، لا لو حاجه ما تنفعش تبقى في كومنت اصلا، لا في الحاله دي هشيلها وممكن اعمل بلوك. بس في العادي لا، لو كومنت اللي هو حد بينتقد او حاجه، لا عادي خلاص بقى اتعودت. دايما الفنانين لما بيحطوا حاجه بتلاقي ناس كتير بتقول هيت كومنتس كتيره جدا وبتوصل للتجاوز. انت بقى بتسيبيهم حتى لو كان لفظ رخم؟ لا لو لفظ يعني، ما بقول لك لو حاجه ما ينفعش تحط في كومنت، لا ما انا هشيلها، مش هينفع اسيبها، ان برضو يعني في ناس بتخش تقرا الكومنتات، في جنريشنز اصغر مننا بتخش تقرا مثلا، فليه اسيب حاجه زي دي ما ينفعش تحط في الكومنت اصلا موجوده؟ ففي الحاله دي لا هشيلها. الناس بتغير من الفنانين عشان كده بيبقوا متغاظين، اصل ما لهاش تفسير تاني. انت تفسيرك ايه؟ حد بيقول، حد حط صورته مثلا هو بيشرب بياكل، تلاقي دخل يشتم على طول، طب انا باكل والله ما بعملش حاجه. والله حتى لو ولا بتشرب ولا بتاكل، لو صوره عاديه اصلا ما فيهاش اي حاجه، انت لو مصور شجره هتلاقي غيره، بيبقى غيره بالفنانين. مش عارفه، ممكن مثلا ان الناس عندها وقت كتير مثلا فاضي، ممكن يبقى كده. اصل ما اعتقدش غير، اصل عارف اللي هو لو حد عارفك مثلا، ممكن اقول ماشي حد غيران فبيدخل يكتب هيت كومنت او كده، يعني هما ما يعرفوناش كبيرسونز، ما اعرفش والله، يعني الله اعلم. مش عارف، ربنا يهديهم والله يا رب. لان بتبقى في حاجات صعبه بصراحه، يعني في حاجات بتبقى سخيفه قوي جدا وبتاذي نفسيا. جربت بعد سيزون 1 لا سنه ولا بس تعودي خلاص، خدي مناعه. لا خلاص بقى خلاص. بما انك بتحبي الدراما الكوري، حالا هتقولي لنا جمله انت تاني لا تقولي لنا ايه اللي بيعجبك في الدراما الكوري بالذات. ما هي الجمله اللي انا كنت حافظاها اللي هرجع اقولها هي نفس تاني، 안녕하세요 저는 아이슬입니다. اهلا انا ايسل، بس كده خلاص. ممكن اقول لك جامسامني ده مثلا، هو ثانك يو. كان في ايه دايجو با غالبا كانت يعني انا جعانه او حاجه زي كده، مش متاكده عشان ما بقاش بفتي برضه. اكتر حاجه بتعجبني في الكي دراما ان هي مش حاجه تراديشنال، مش قصص اللي هو هي يعني، فاهم؟ اللي هو بتتفرج على حاجه بتبقى فيها فكره، حتى لو حاجه فانتزي، هو 3/4 اللي بتفرج عليه اصلا فانتزي بس بيبقى يعني بتبقى فيها قصه، فاهم؟ يعني حاجه ممتعه، مش انا بتفرج مثلا على هي نفس القصه بس معموله باداء تاني وبشكل تاني او في زمن تاني، او يعني الموضوع انا بحب فيهم كده ان هم كرييتيف في ناحيه القصص، بس طبعا تمثيلهم تحفه.
الصراحه. ممكن تعملي اوديشن في كوريا نلاقيكي ممثله كوري معاهم هناك؟ ده لما ابقى بتكلم كوري ممكن. ان شاء الله اكيد. واي نوت يعني. مش هتمنع يعني. لا اصل انا بحب الكالتشر بتاعهم. ممكن. قلتي قبل كده لازم الواحد يحب نفسه وما يتغيرش، بتعمليها ازاي يا ايسل واحنا عايشين في غابه كلها ديابه؟ يعني هو ايه السؤال؟ ما فهمتش السؤال. ايه الحاجات اللي نعملها عشان نحافظ على نفسنا وما نتغيرش نفضل كويسين؟ عشان احنا نفضل كويسين. ايوه بتقول كده انا مش فاهمه. اول حاجه ان انا اسمع من هنا واخرج من هنا، ده اول حاجه. التجاهل؟ يا لهوي ده مهم قوي. بس بتقدري ازاي يعني؟ ما هو انا بتجاهل في الموقف. بروح البيت بقى لماما بابا لا هاري او نكته مش ببقى خلاص. يا رب مره حصلت والله من قريب. كنت في موقف يعني، كنت في مكان ورجعت انا متنرفزه جدا، راجعه متضايقه قوي. كان في حد بيتدخل في حياتي واحنا واقفين وعمال يتكلم ويسال في تفاصيل يعني ما تتسالش. اوكي وانا بقيت انا مش عايزه ابقى سخيفه، مش عايزه ابقى وحشه، مش يعني. فبحاول ابقى اللي هو انا كويسه، بس اروح البيت بقى اللي هو انفس عندها، اقعد اتكلم بقى صريخ وزي بقى. لا مش الدرجات دي، بس بقعد اتكلم بقى اللي هو عارفه ابقى منفعله وانا بتكلم، بحكي بكل ما اوتيت من قوه، فبطلع انرجي. ما ينفعش تقولي له مالكش دعوه؟ هو ينفع، بس بحس ان انا ممكن ابقى يعني الشخص ده يتضايق حتى لو انا ما بحبش الشخص ده، بس يعني بس هو بيضايقك. هو يضايقني مثلا. دي الديابه اللي في الغابه. ما هو بيضايقني بس انا مش عايزه ابقى زيه، يعني انا مش عايزه ان انا اضايقه زي ما هو بيضايقني يعني. بس هو انا مؤخرا صراحه لان الشخص ده ستيل بيتدخل كده، فبقيت اللي هو ايه، انا ممكن اللي هو ارد على قد الحاجه بالملي، فهو يعني غالبا ابتدى يفهم يعني انه لا اهدى علينا شويه يعني تقريبا. فيعني دي اعتقد اهم حاجه، ان انا اتجاهل واحاول اعمل ضبط نفس اوكي، عشان ده مهم قوي بتعلمه. وكمان ان انا ابقى واثقه في نفسي، ثقه حلوه يعني عشان ما حدش يهز ثقتك بنفسك. بالظبط، لان الموضوع ده بجد انا عديت بفتره اللي هو بقيت خلاص انا شايفه ان انا اصلا فاشله وان انا مش عارفه اعمل حاجه، لان كان حصل يعني مواقف كده. مين البايخ اللي عمل كده؟ حد بقى. هما كتير يعني. لا طبعا بايخين جدا. يعني فكنت عارفه اللي هو ايه، بدات احس ان انا عارف احساس انت قليل. هما بيحسوك بكده. هي دي الغيره اللي قلت لك عليها، الغيظ دي دي بس ده حد بيتعامل دايركت معاك فاقول لك ممكن جدا دي وارده جدا. الفرق معايا قوي في الفتره دي لما بابايا ومامتي بقى كل شويه كانوا بيكلموني اللي هو لا انت شاطره، انت كويسه، عارف اللي هم بيقعدوا يرفعوا دعم نفسي. فهو فرق بصراحه يعني. اعتقد برضو لو حد مثلا قالوا مش بيدعموه، اعتقد لايف كوتشنج ممكن يروحوا بيفرق، اعتقد يعني ما اعرفش صحيح. بيتهيألي سيلف كونفيدنس مهمه قوي برضو، ان انا احاول على قد ما اقدر ما تاثرش بكلام الناس اللي حواليا. اوكي قولي لنا حاجه اتعلمتيها وحاجه حبيتيها في حنان مطوع وهند صبري وياسمين العبد. اوكي حاجه اتعلمتها وحاجه حبيتها. حنان مطوع حاجه اتعلمتها قد ايه هي بتبقى ان كاركتر، يعني بحاول اتعلم ده بصراحه لسه طبعا ما وصلتش للمرحله بتاعتها يعني، لسه اعتقد قدامي حبه، ان هي بتبقى ان كاركتر قوي ومصدقه الكاركتر بشكل مش طبيعي يعني. ما شاء الله بتبقى اللي هو انت خايف تتكلم في حاجه لو ممثلين جد مثلا لا تفصلها. اكتر حاجه حبيتها قد ايه هي مش عارفه اوصفها. اللي هي ايه، عارفه اللي هي فريندلي قوي وتحسسك ان هي حد من عيلتك يعني، مش بس حد فريندلي لا وان هي بتاخد بالها، لا هي تحسسك ان هي جزء من عيلتك. دي اكتر حاجه حبيتها فيها بصراحه. هند حاجه اتعلمتها بحاول برضو لسه اتعلمها يعني، بشتغل على الموضوع ده، ان انا احاول اعمل كذا حاجه في نفس الوقت. هي ما شاء الله بجد بتمالتي تاسك بشكل رهيب ما شاء الله يعني، فدي حاجه بحاول اتعلمها. اكتر حاجه حبيتها، انا بحب فيها حاجات كتير قوي بصراحه يعني، من ضمنها مثلا ان واحنا في اللوكيشن كانت بتبقى مخليه بالها مننا بشكل تحس ان هي ماما في اللوكيشن يعني. هي بقى ماما في اللوكيشن، هي واخده بالها مننا، بتركز في تفاصيل الحاجات اللي بنعملها. فممكن دي اكتر حاجه حبيتها في هند. ياسمينة حاجه اتعلمتها من ياسمينة ان هي بتحاول تبقى بروفيشنال على قد ما تقدر، فدي حاجه بصراحه انا شايفه ان هي حاجه حلوه قوي، تحاول تعمل افورت على قد ما تقدر علشان توصل لحاجه، فدي حاجه بصراحه حلوه قوي. حاجه حبيتها فيها والله حاجه كتير، ان هي عارف جدع قوي يعني. مثلا ممكن نبقى قاعدين فجاه ايه، طب ما يلا نعمل كذا، طب ما يلا مش فاهم اللي هو يعني يلا وتاخدك بقى يعني. مثلا حاجه انا ممكن ابقى افكر فيها لسه مش متاكده اني ممكن، فبتقول له هو لا يلا، وعارف اللي هو ايه بتشجعك بالظبط سبورتيف قوي يعني. انا بحبهم ثلاثه قوي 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 قوي. اهبط ما يهمكش، بما انك جين زي هسألك عن حاجات قديمة واشوفك عارفاها ولا لا. لو ما عرفتيش اهبطي ما يهمكيش، ومهدي هيغششك الإجابة. شكرا. لما بقول لحد يا ايه يا صدغ يا صدغ يا صدغ ايوه معناها ايه؟
يا رخم او يغلس. صح اهو، شاطره شاطره. الحمد لله. قولي لي معنى المثل ده، يا مستني السمنه من بطن النمله عمرك ما هتقلي. هقول لك ان انت لو فضلت مستني حاجه من حد مش هيديها لك مثلا، فانت او انت متعشم في حد هو اصلا الحد ده مش هيعمل لك الحاجه دي، فعمرك ما هتاخد اللي انت عايزه. اكنك مستني سمنه من بطن النمله، او النمله مش هتجيب لك سمنه. صحيح. ايوه. انا منبهره والله العظيم. لا جين زي بس مدقدق. اغنيه يا مسافر وناسي هواك، مين غناها؟ الاغنيه دي يا مسافر وناسي هواك، رايداك والنبي رايداك. فكر، هي واحده ست اللي بتغنيها، قديمه. هي مش ام كلثوم؟ لا. مش ورده؟ لا. مش فيروز؟ لا، اقدم بكتير ده. اقدم بكتير. ليلى مراد. صح. فيلم الزوجة 13 بطولة مين؟ فاتن حمامة، شادية، هدى سلطان. شادية. صح. ايوه انا عارفاه، بحب الفيلم اصلا. ايه ده؟ ايوه. حلو. حلو. انا قديمة. اكمل المثل التالي، امشي سنة ولا تجيلنا هنا، تخطي هنا، تلعب بقلبنا. تجيلنا هنا؟ لا. بس شو يا جدعان؟ يقول امشي سنة ولا تخطي انا. صح كده يعني. انت بتغششتني انا شغل. ليه بقى؟ معناه ايه؟ فيها مخاطرة يعني، ممكن تقع في الأنا. اوكي، يعني انا دي مش البلد اللي هي انا. لا، انت عارفة الأنا اللي هي الأناية. الأناية دي؟ أناية اللي هو الترعة اللي بتسقي الأرض، اسمها أناية. مش اسمها ترعة؟ ما الترعة دي كبيرة جدا. يعني لحظة، الأناية دي فرع من فروع الترعة؟ الترعة، برافو عليك. ما هو اسم أقدم عاصمة لمصر؟ طيبة؟ قبلها بقى صح، يا طيبة صح، من ضمن العاصمة. اوكي. من 3 حروف. 3 حروف؟ كيمت؟ لا. ايه ده، كيمت 4 حروف؟ ايه اللي بقوله ده؟ منف؟ صح. لا منف. اشرحي لنا ايه هو الجيم بوي ويكمان؟ والووكمان. ووكمان. ثانية، الووكمان انا عارفاه. صح هو البتاع ده. ايه اللي هو ايه بقى بنعمل فيه ايه؟ بتسمعوا عليه اغاني؟ ايوه، تحط فيه شريط كاسيت. لا ما اعرفش بتحط فيه شريط كاسيت، انا عارفه شكله. ايوه، انت توعي على شريط الكاسيت اصلا؟ كنت صغيره تهيألي، وانا صغيره كان في شرايط. كان في شرايط مركونه عندكم لكن ما استخدمتهاش؟ مركونه؟ لا ما استخدمتهاش. هو شريط كاسيت صغير قد كده. بس انا عارفه شكل الشريط اقصد يعني، اصل انا كنت بعمل حاجه في الكليه اصلا عن النوستالجيا والحاجات القديمه وكده، فكنت حاطه شرايط بقى حلو، نشطنا لك الذاكره اهو. أيوة. اوكي. طب والجيم بوي؟ دي حاجه ايوه بنلعب بيها من اسمها. ايوه، زي الاتاري مثلا. ايوه بس كان قد كده. بتاع لحظه، البتاع اللي هو عامل كده ده وبتبقوا ماسكينه. أيوة. شبه الاكس بوكس شويه بالظبط. بس مش اكس بوكس قوي. مش عارفه. خلصنا. ايه ده الجمال ده؟ لا صح، زين ده بصراحه. قلت لك يعني بعيدا عن كام حاجه كده. يلا نلعب. اوكي، دلوقتي هلعب معاكي لعبه جاز سيلبرتي. ليه كده؟ ليه الكتاب واسالي مهدي عن المشهور اللي في الصوره. انا اللي هسالك. هتساليني وانا اقول لك او لا. ايه ماشي. ادي اول صوره معايا. راجل ولا ست؟ راجل. قديم ولا جديد؟ جديد قوي. جديد الجنريشن بتاعنا؟ لا. اكبر بكتير؟ اكبر بكتير، اكبر منك بكتير اكيد. حد انت مثلتي معاه؟ انا مثلت احمد فيشاوي. برافو. اوكي. الناس مش عارفه انك اشتركتي في الشيخ جاكسون. ايوه مش كنت صغنونه قوي. كنت صغنطه قد كده. شفتني ولا ايه؟ شفتك طبعا. اوكي، راجل ولا ست؟ ست. قديمه ولا جديده؟ جديده قوي. قريبه من سننا؟ لا. بتمثل؟ بتمثل. بتغني؟ لا. مصريه ولا مش مصريه؟ مش مصريه. درة؟ من نفس البلد. هند. برافو، هند صبري. اوكي. شاطره. اوكي. كل حبايبي كده. اتفضلي اسالي. كل حبايبي. اوكي ماشي. راجل ولا ست؟ ست. قديمه ولا جديده؟ جديده قوي ولا؟ جديده قوي. من سننا؟ لا، اكبر بكتير. ايوه. مثلت معاها؟ بتمثل من زمان قوي. كنت بتقولي عليها من شويه انها ماما. حنان مطاوع. صح. راجل ست. قديمه ولا جديده؟ جديده قوي ولا؟ جديده قوي. من سني ولا اكبر؟ من سنك. ياسمينة. برافو عليكي والله. انا جبت لك كل اللي انت بتحبيهم. ايوه شفت، ما غلطتش في ولا حد. عايز قبل ما اقول لك باي باي، عايز اسالك انت نفسك في ايه في حياتك الشخصيه وفي كاريرك كممثله؟ نفسي في ايه في حياتي الشخصيه في كاريري كممثله؟ نفسي ان انا ابقى سوبر ستار، وان انا يعني اعمل ادوار تفيد الناس، وما اعملش حاجه ان هو الناس تنتقدني فيها على مستوى يعني حياتي بقى كايسل. طبعا يعني غير ان انا نفسي ابقى سوبر ستار يعني وكده، ده يعني فاهم. نفسي ان انا يعني ابقى عارف اللي هو من نوع الناس اللي هو دايما انا راضيه بحياتي ودايما مقتنعه باللي ربنا بيديهولي،
وان انا علاقتي تبقى حلوه باهلي دايما، ما تبقاش يعني مفيش حد يدخل يبوظ حاجه، ان احنا دايما نبقى عارف اللي هو عاملين كده. يا رب دايما على طول. ما جيتيش سيره الارتباط؟ مش نفسك تبقي مرتبطه وكده وتعيشي قصه حب؟ والله يعني انا شايفه ان الكارير بتاعي الاول، بعدين بقى لما ربنا يريد بقى. يعني بس تحبي يبقى شكله عامل ازاي؟ ايه السؤال ده؟ مش عارفه. شكله يعني امور، معرفش. طويل قصير تخين رفيع رياضي مش رياضي؟ طويل رياضي. اوكي، يعني ابو كرش يبعد عنك على طول. مفيش كروش هو عنك. ممكن يلعب جيم عادي. هتستني ما يلعب زي عايزين حد جاهز. طويل وعضلات، دقن من غير دقن؟ غير ده. اجنبي يعني ولا شكله عربي؟ لا معرفش، عادي على مش فارقه. نشوف ليه. على طب حسب. صفاته ايه بقى؟ يبقى زي بابايا. يبقى محترم، بيراعي ربنا فيا، يبقى علاقته حلوه باهله وعلاقته حلوه بربنا، ان هو يعني دايما بقى يعني عارف اللي هو شايف ربنا في حياته وبيصلي وكده يعني. اوكي. او ان هو بيبقى بيحترمني طبعا. طب لو جالك وقال لك سيبي التمثيل هتسيبي؟ لا، لان هو هيبقى اصلا واخدني وانا بمثل، بناء على ايه يجي يقول لي سيبي التمثيل؟ ما انت اصلا عارف ان انا ممثله وانت واخدني وانا ممثله. سيبه ليه؟ برافو عليكي، انا هسقف لك في اخر الحلقه. جدع يا ايسا. شكرا جدا ليكي، انبسطت معاكي النهارده في فيسبوك، ويا رب دايما كده نشوفك اكبر نجمه في العالم كله. يا رب. ميرسي. باي باي.